توينكل، توينكل. شوفي حبيبتي، لك أنا لساتني عايش، خلصنا بقى، أنا منيح. شو المنيح يوفيناش؟ أنا عم أبكي بسبب هالحظ يلي عندي، بسببي صرتوا أنت وخالي بهالحالة هي، وخالي كمان عم يتوجع مثلك. أنا ما فيني أشوفكم بهي الحالة. ليش عيلتي وعيلتك بيكرهوا بعض كل هالكره؟ وأنا ما فيني أعمل أي شيء لصلح هالوضع بين العيلتين. كل شيء رح يكون منيح، ما تخافي. ولا شيء رح يكون منيح أبداً يا يوفيناج. تذكر أمي قالت لأمك إنها رح تحدد موعد زواجي خلال 5 أيام، وأنت بتعرف أمي بدها تنفذ كلامها لو بأي ثمن، خاصة هي المرة تحدد أمك وهي ما رح ترتاح إلا بعد ما تربح. وقتها كل شيء بده ينتهي، قصة حبنا وصداقتنا رح تنتهي يا يوفيناج.